بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله هو الله يا الله يا الله أنت الله يا الله يا الله ما شاء الله يا الله يا الله سبحان الله يا الله يا الله الحمد لله يا الله الله القابض الباسط الخافض الرافع يا الله يا قابض يا الله يا قابض يا الله يا قابض يا الله يا باسط يا الله يا باسط يا الله يا باسط يا غني يا نافع يا غني يا نافع يا غني يا نافع يا غني يا نافع يا باقي يا كافي يا شافي يا هادي يا غني يا رزاق يا غني يا رزاق يا جليل يا جميل يا وكيل يا كفيل يا جليل يا جميل يا وكيل يا كفيل يا معز يا مذل يا سميع يا معز يا مذل يا سميع يا قابض يا باسط يا خافض يا رافع الله القابض الباسط الخافض الرافع يا الله يا قابض يا الله يا قابض يا الله يا قابض يا الله يا باسط يا الله يا باسط يا الله يا باسط هو الله القابض هو الله الباسط هو الله الخافض هو الله الرافع يا قابض يا باسط يا خافض يا رافع يا خافض الرافع يا قابض الباسط أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين اللهم إني أسألك خير هذا اليوم وفتحه ونصره ونوره وبركته وهداه وأعوذ بك من شر ما فيه وشر ما بعده يا الله هو الله يا الله يا الله أنت الله يا الله يا الله ما شاء الله يا سبحان الله يا الله يا الله الحمد لله يا الله الله القابض الباسط الخافض
الخافض الرافع. يا الله يا قابض يا الله يا قابض يا الله يا قابض. يا الله يا باسط يا الله يا باسط يا الله يا باسط. يا غني يا نافع يا غني يا نافع. يا غني يا نافع يا غني يا نافع. يا باقي يا كافي يا شافي يا هادي. يا غني يا رزاق يا غني يا رزاق. يا جليل يا جميل يا وكيل يا كفيل. يا جليل يا جميل يا وكيل يا كفيل. يا معز يا مذل يا سميع. يا معز يا مذل يا سميع. يا قابض يا باسط يا خافض يا رافع. الله القابض الباسط الخافض الرافع. يا الله يا قابض يا الله يا قابض يا الله يا قابض. يا الله يا باسط يا الله يا باسط يا الله يا باسط. هو الله القابض هو الله الباسط هو الله الخافض هو الله الرافع. يا قابض يا باسط يا خافض يا رافع. يا خافض الرافع يا قابض الباسط. أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين. اللهم إني أسألك خير هذا اليوم وفتحه ونصره ونوره وبركته وهداه وأعوذ بك من شر ما فيه وشر ما بعده. يا الله هو الله يا الله. يا الله أنت الله يا الله. يا الله ما شاء الله يا سبحان الله يا الله. يا الله الحمد لله يا الله. الله القابض الباسط الخافض الرافع. يا الله يا قابض يا الله يا قابض يا الله يا قابض. يا الله يا باسط يا الله يا باسط يا الله يا باسط. يا غني يا نافع يا غني يا نافع. يا غني يا نافع يا غني يا نافع. يا باقي يا كافي يا شافي يا هادي. يا غني يا رزاق يا غني يا رزاق. يا جليل يا جميل يا وكيل يا كفيل. يا جليل يا
وكيل يا كفيل يا معز يا مذل يا سميع يا معز يا مذل يا سميع يا قابض يا باسط يا خافض يا رافع الله القابض الباسط الخافض الرافع يا الله يا قابض يا الله يا قابض يا الله يا قابض يا الله يا باسط يا الله يا باسط يا الله يا باسط هو الله القابض هو الله الباسط هو الله الخافض هو الله الرافع يا قابض يا باسط يا خافض يا رافع يا خافض الرافع يا قابض الباسط أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين اللهم إني أسألك خير هذا اليوم وفتحه ونصره ونوره وبركته وهداه وأعوذ بك من شر ما فيه وشر ما بعده